أكبر الدورات اللي عملت لي نقلة في حياتي كانت اختراق المجال الطبي. كلمة نعيم معناها استمتاع بالرزق، وكلمة جحيم معناها العذاب بالرزق. التبرير والإسقاط من أهم أسباب تثبيتك في التراك السلبي. لما عقلك يدرك إنك عامل حاجة غلط، المنظومة العقلية بتتغير، السلوكيات اللي بتحصل بعد كده بتتغير، الجذب كله بيتغير. وعايز أقول لكم إن لما كنت بطبق مع ناس كتير وأحس إن مش عارفين يعملوا الحياد، مش عارفين صفة التعلق، كنت بسأل ليه وأجيب ناس في الجلسات وأقعد أدور وراهم لغاية ما اكتشفت التراكات أصلا هي اللي بتعمل كده. فاللي مش فاهم القانون ده بيقعد يجري، ركز معايا كده، يجري بره كتير بره كتير بره كتير، يشتغل على الشكل، يشتغل على الشعر، وهو بيجري بره بيوقع القيم أكتر. فتلاقي الموضوع عمال يزيد معاه. بيفكركش بحاجة كده؟ إن في واحد حاسس إن الدنيا عنده فقر أو عليه ديون، فعايز يجري ويعمل شغل ويعمل شغل عشان الديون تقل، فتلاقي الديون بتزيد. بيفكركش بحاجة؟ عشان كده قلت للدكاترة، ويمكن هو الكلام لكل الناس، بس أنا هنا في الحتة دي بقول للدكاترة علشان أقول معلومة دقيقة خطيرة جدا. لو تأملتوها بالله عليكم وبحثتوا وراها في معاملكم وفي دراساتكم العلمية بقى العليا، هتعملوا طفرات نوعية في الأرض، وقد تكونوا الوحيدين السباقين فيها على وجه الأرض. صدقني لما بسأل السؤال ده لجمهور بيكون معايا كبير، بتحصل إجابات مختلفة كتير. عشان كده أقول معلومة قد تكون صادمة لأول وهلة لما تسمعها، بس عايزك تعيشها بوعي. أنت متخيل، أنت مدرك يا بني آدم السبب الرئيسي اللي أنت جاي الأرض عشانه، ومهم تختار منه وتعرفه عشان تحدد رسالتك فتنطلق في الأرض. ما تعرفش، فالناس بتقول إيه ده معجزة، ولكن هي ليها أسباب وليها قوانين. اللي بياخد بهذه الأسباب بيحقق هذه القوانين، والمعادلة بسيطة. للأسف الشديد كلمة معجزة هي بدعة لن تجدها في الكتب السماوية ولن تجدها في الأحاديث، لأنها كلمة تم اختلاقها حديثا. لو أنا اكتشفت إيه القيمة المفقودة وعرفت إزاي أشحنها جوايا، ساعتها الشيء السلبي اللي حاصل ده هيبدأ يتلاشى وهيبدأ يختفي. جنة الآخرة بتبدأ من الدرجة اللي انت وصلت لها في جنة الدنيا.